الحاج انا اللي خرجت الحاج ما كان يعرف والو هنايا. علاه انت؟ انا اللي خدمت البحر وخدمت الاخر وكاع. كان غير واحد القواطه هنا، واحد الموتة تاع l'essence دايرينو هنايا. كان عنده زوج خدامه هنايا، راني عاقل الميلوداء، ما يعرفوا والو. جيت عنده وانايا قلت له الحاج انت كي ذي الارض الخير، قلت له راه عندك انت 15 قطار هنايا والحاسي تاع الماء كاين هنايا. قال لي وراه الحاسي؟ قال لي عندنا غير هذا. قلت له والحاسي تاع قطنينه؟ قلت له علاه ما تخدمش؟ قال لي وكلا، قال لي الحاسي، قال لي هذا، قال لي ما كاش اللي يدور به، قال لي. انت اللي حليت له عينيه. هاو انا اللي درت له هذا الموتارات والاخر وكاع، ولا خرجت له الماء وكاع، دا يخدم بحال والدلاع وكاع. يفرط فيه. ها هو الميلود والحاسي تاع قطنينه. قلت له على دعوه كي دعوته على ما تسقيش منه. قاوي على هنا. الماء فوق الارض، الحاسي معمر يسيله، ما كاش اللي يدور فما. قال لي وكاين واحد البعيثه هنايا. في ارضه. تاعو في ارضه هو. قال لي كاين ثعبان هنايا بعيثه، قال لي كل عام تاكل وكريف هنايا بقرة. الله اكبر. قال لي كل عام، قال لي تاكل خطره بقرة وكريف، خطره تاكل اصحاب الزوايل النعج اللي يصلحوا لها، قال لي تاكل من الخلفان وكاع. مسكونة. مسكونة ولا ما على باليش. قلت له هذه عليك، قلت له شتا قلت عليها؟ قلت له كنا نريقلها هنا. قال لي شتا هي؟ هذه هضره. واه. قلت له وانا نريقلها لك الحاج، وقلت له وتولي البحيرة هنايا، قلت له ما تامنش راسك، قلت له ردوها جنة هنايا. ان شاء الله هي. قال لي هذه عليك، قلت له واه. قال لي انت براسك الله يسهل عليك. هيا. قال لي روح، قال لي نعطيك 10 ملايين. قال لي في الاولى، قال لي بتخدم، قال لي هذه الارضية، قال لي ديها وخدمها. ها هو الاولى شا قال لي؟ قال لي دير حاسي، قال لي وخدم هذه الارض روحك ونعطيك 10 ملايين دعمك باه تخدم. ها هو الاولى انا قدرت نروح هي تم بعد ما دخلت معاه. خافوا ما كانش اللي كان يدور بها فما قبل ونروح لها الميلود مع ضربات على شنو غادي يعيدك لا ثعبان لا والو. يا ودي لا ثعبان صحيح الميلود، لا ثعبان. احكي لي. رحت له مع المغرب الميلود. رحت وقفت عند الحاسي كيما هكا، بصح الاولى من شفتها الميلود على بالك وليت نعرق، العرق لك حال ولا يصير معايا الميلود. بصح. في جانفي وليت نعرق، الحمى قلبتني. في بلاصتك. واه درت كيما هكا الميلود، وصلت من بقى لي بالك واحد 10 مترات ولا الميلود. خرج لك. ويخرج الميلود ويوقف، يوقف. قعدت درت كيما قعدت نشوف فيه هنايا كيما ال poteau تاع تريسينتيا. اوه كبيرة. او عنده قرون الميلود، قرون وهاك طواله، او الشعر في ظهرها الميلود. وقفت قعدت نشوف فيه انا، نشوف فيه نشوف فيه. هيا ومن بعد دار لي كيما قعد يشوف فيا، هربت انايا. عرفك. هربت رحت الغدوه من ذاك، قلت الحاج اعطيني مفاتيح تاع تركتور، عطاني مفاتيح تاع تركتور، ديته ورحت ونروح نجيب câble تاع frein الميلود. درت له شريقه كابلي تاع frein، سمعت له شريقه كيما هكا فخا واه لا بعدت عليه شوية، ما عطيكش قدام عند الغار الميلود. هذه في النهار. في النهار. ما يخرجش. لا في النهار ما يخرجش، بعدت عليه شوية، درت له الشريقه هذيك الميلود، ورحت قلت للحاج، قلت له جيب لي نعجة، راني عاقل الحاج عطاني نعجة، جبت ديك النعجه. الحاج ولا يشعب فيك. ها درت له الشريقه هنا الميلود وعطاني نعجة، النعجه درتها له هنايا، وهو عرفته بلي غادي يجي مع هذه الطريقة هي لا. هو جا جاي مع الطريق والكابل ربطته في التركتور وبعدت عليه، جا جاي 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 جاي، شوف من دخل راسه في الشريقه الميلود، بغى ياكل النعجه كانت ليها. سرفت عليه الشريقه هنا في عنقه. ضربته هنا عند الراس. نوض التركتور الميلود ونكسرني افو اللي عندي. شو تاع بصح ماشي مسكون هذا. لا وثعبان ليشان كيف الميلود، ونكسرني افو الميلود قطعته الجيافه هنايا، ونكسرني التركتور قاعد يباطيني الميلود. حيه كبيرة. ما بغاش يموت. بعيدة. 3 ايام باه مات. 3 ايام باه مات الميلود. قضبته الشريقه ونكسريني افو الميلود، التركتور قاعد يباطيني باطيني باطيني. وتخرجه. واه. صي. انا راني نستوقع. اودي وكي وانا انا مت وحيت الميلود. انا مت وحيته. من فما صي. 3 ايام باه مات ذاك الثعبان. 3 ايام. 3 ايام. جاو صحاب عنده الدوار. سبع اعمار باه. جاو صحاب الدوار وصحاب الاخر وكاع. خلعوا. صابو كالي في ذاك النهار، راني عاقل، صابو كالي وكريف. بالك يدير 40 مليون في ذاك الوقت الوكريف ولا 50 مليون. كالي في كرشه. وذاك الوكريف صنع حي. خرجناه من كرشه حي وهو يسرط. direct. كان غير كيما كلاه. صنع حي. وانت عاد الكره. خرجناه قاعد يتخبط ذاك الوكريف لداخل في كرشه. فكرتوه. فقرناه ذاك الاخر. صناه مات الوكريف مات. والنفس انقطعت فيه مسكين مات. من ذاك النهار راني قاعد مع الحاج هنايا، حاوز دوك الخدامة اللي فما، الحاسي هذاك بلاصينا جبنا موتور طواسيله دات فما بلاصيناه ورانا خدامين من ذاك النهار. اش من دله ما يحبسنيش. انا برعين قلت لك كاينه حيه. وانا.